lubbuun tokkollee bakka itti duutu hin beeytu waan bordala idus hin beeytuu je kanaaf obboleeyyan imaanaa lubbuun namaa kun gartee du'a rabbi irratti murteessee jira qawma isin guyyaa kamuu geggeessuu jirtan kaan abbaa isaa geggeessee kaan obboleeyyan kaan haadha isaa kaan ilmaan isaa kaan saahibban isaa guyyaa kamuu isiin haaraa ammoo waan ajaa'ibaa bara baluu du'ee jedhan namni rifanne hin jiru sakalee nama awwaalaa jirra maal taate ka qabrii keessa jiru rifata innaha amrun ajiib amri ajaa'ibaati isiin ummaan kunu ولذلك وبليين إيمانا دوتي قرص قرقود ولا جير قبل ربي صلوات الله وسلامه عليه كفى بالموت واعظا والله قرتني نجا قرص المنا ما تو دوتي نجا يسيجي يو أما أنت نون أما استين نون أما جتشا كان تجاوجر سقربا قال قرتي لبون سكي سابات وسام أتنا ما كم يوجد نيف قافن أنا مرة خاص ما سو وقت ما تقول قرتي جنازة جانيسك كقبتني وشو سر بوسو جراتني سان قويا سنة كم قربا متى ما نقاف قافد وأمو خان أمو ما أنتنا ميت قافد يو خنا ما تشيك أبان تقولي فقاتي بيتا يو بيا قرتني أفان كي نمني ولسي كبيجة كي نمني ولسي أتعوسون سدرو دابته سأن نماك كمي يومين الليو الربا سدوبو ملت خناف نبي ربي عليه الصلاة والسلام أصحابه إساك إساتو كواركيتي إيغا سلامتات تكرا يبودا مكان كان كبروين يسينجاني جين مسموك غدا بور مكان كين ينان لما تشمانو امتان قسي مكاو في بكم مكاي في والله الله ورسوله اعلم جي انا بيكو جي مكاك يبور دوبا مكاي فينا مبورين بينتو ربي في تدلي دلغا غردت وانا جايبا مسكين ما تدري رابودات بر ادب صحابات الرجال رسول ربي أتونا بيتا غاياني الصحابة خيط يكونوا سجلتين قد مكانك يا عبد الله خا هيتا أتونا من بيتو كسيم تدبين غافين كنو دبي كيس جراف نغافة نساء وصو من بيخو غرطانيت مكاكا كيس غافة كيس جرا هما تشونوني جبات تيما اتما يا عدل عليتي الله ورسوله عالم جي نمان برتا يانون بيخو جي نعم ان بيخو يوخان جنازة نما مس الدماء مشن تما ستجاجلو أبا هذا كيم مقاس لغتا كم من جنازة خانا لا جايب من هكذا شيخ هي نالالا شابلو نالالا مفتي نالالا دكتور شيخ من نالالا جانا بدل دقيقة بر جنازة يسخ الناس إنجا سايب بانكن كجفت أمو ما قاسي جيرا مبر بورمتان أجل شو قرتي نمني بورمقاو فين بيني بقما نقرتني آدمو تبرون جرتي وآخران تين ولذلك يقول عبد الله بن عمر رضي الله عنه وارضاه أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبيه رسول ربي قياتك شيكوك يقبيجي شيكوك يقبيت فقال لي وانا نجي كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أبو دنيا كي ستأكيد تاو ملتي أكنا ما قرتني بيتا خرابيمو خيو قرتني بيتا هاجانسك عبد الله قادي سمتوكو جلا خف جي أكسما قرتني والكم سيدفك قرتيت ورفتيو فرع دبرو تاي أرقيتين تكي نما قرتي غندا خنا دفيك غندا خنا راهم بيني يا دسا خيف دواسا ملك وعابر سبيل فمنذ ذلك اليوم جاء عبد الله بن مسعود عبد الله بن عمر رضي الله عنه يقول لاصحابه صاحب بني ساتي وين جوجان اذا اصبحت فلا تنتظر المساء يو لفتي قرتي غنم تسي بريته ابو قلقلن ايغتني جي بوجي مخنن ديما افر عقبه قبادو جاجي قرتي واذا امسيت yoo gartee lafti sii dhiite gartee boriin gartanii kayee kana godhan jiin ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله يا أخا وانس جالس إنه مال البيت بربرا كان نقول ديما بركان نقول ديما هنجي يو خان جتشون ديف نتات سلا جرون سنديفتو إن شاء الله تميدا يجي انقرته إذا لم يشاء الله لم تكن يو ربي من فين انتانها يو ربي من فديسي دبر سو نتاتي جتشو قرته ولذلك لك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أصحابه في الطريق نما صحابي ساتق رسول ربي كراخي ستركي كيف أصبحت أجل أكمي غنم فتي مي برين أكمي بلتين أكمي نغايا أجل نمي تبل شاتها وانجين أصبحت مؤمنا بالله حقا نقوم أدوبتي تين المؤمنة هي غنم فتي جين بور
shari'aa rabbii guddaa keessatti jechi kuni ni sodaatama ani mu'minaa barjaanii qoma dhawachuuni xiqqoo jajjabdu ani muslimaan rakkoon qabu leen akkuma isin cufti beeytan shari'aa rabbii guddaa diinii kana martabaa sadii kenneef maraatibu diinii salaas jedhan martabaa diinii gartanii gad dhaabateen kuni sadii مرتبة الإيمان الخمسة الستة ومرتبة الإسلام الخمسة ومرتبة الإحسان الواحدة مرتبة إسلام ما شنني أركان إسلام ما شنني سنكراي سوجر تنكان مرتبة إيمان جهاني هاي سنكرتني إيمان جهاني ربي تدم تنكان مرتبة إحسانا حديث جبريل خاي سنشوفتي قراتني بيت إنسان صدين كان دين ربي قدابت ابن تيمية رحمه الله يو تفسير سيكنا نؤديسو وان نجي شيخ الإسلام إسلام ما نجي أكو مغرتني بيا توكوتي يجي قدن نيزي بيا قدا خنقا حتو كيس جرا همتو كيس جرا أدي قراچا كيس جرا بيكا ولالا كيس جرا أولياء في شيطانا كيس قبطبو ايوا يو غرتني أتي غند إيمان جانت قدفت مو غند استيتا توكو قفا قبطاجي سير ساني اللي ند ترتيب ساني اللي ند حتى وچمين ساني يونيفورمي زادة أكاسم أكاسم متسي كنت استيتا إيمانا جانين بو نامي شفتي كنت سينو ججبتو توكو توكو يوخا دوكتي سيني مالي وري منافقانو ما سينا برمو أجايبا كنت إيمانا نسين حديث سنبيتن تجرى بخاري كيسا سين قراتن رب العزة والجلال يوم القيامة أبو قرتني إني بفي سورادان رب سبحانه وتعالى درى قرتي قافتي أهل المحشر warra gartanii gaaddisa wanni jala dhaabbatu kana arshii rabbi wanni jala dhaabbatu kana arsaat alqiyaama dirree isaabaa mahkamaa rabbi dura dhaabbatu kana rabbul izzati wal jalaali rab gabbu'eet rab maal eeguu jirtanii beeyta rabbii keenya eeguu jirra mahkamaa isaa dhaabbataa jirra jaanjeeboo khalqiin awwalaa fi akhiraa walitti qabamtee sawtii takkaan rabbiin keessa yoo sirri dhufe ni beeytanii jaanji na'am ni beeyna sifaata isaa nuu himee jira quraana keessatti يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود وهم سالمون هاي جيد إيساجي وقوكنا قرتني ورمنا ورجني في شيطانني في كفار شفتك الساقور مني فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ما لي دراسي ميزانا مع كما يرى فرن جيتان فريق في الجنة وفريق في السعير ملئ جهنم الدبرسن قنك أن يجد فيبقى المؤمن والمنافق مؤمنا في منافق تشق فتو غرتي ست فاجئ لأنه آمن ظاهرا حتى تأتي المميزات فيأتي الرب جل جلاله رب العالمين عنده فيه ويكشف عن ساكه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه دفي رب العالمين أرجتني دوبا على ما قرتني دفي ساسا قرسي ساجبه فيسجد له كل مؤمن كان يسجد له لله حقا مؤمن ندران دغاران دنيا ربي سجود لله وفي الله إخلاصا لله ربي تيف سجود أقوم دري سجودا كانت نقال سجودا نجي فيذهب المنافق منافق دي سجود فقرتني يا لاجي فتصبح عضلاته وظهره كلوحة واحدة جلب إسا متان إسا دويد إسا أكت أولا باو تقوتي ديبتي جي أولا تكت ديبتي من سجود جيد دودا كنا متشيراني لفا دواجي هاي سجودا غابو مالتاتن ها كنا فقرتي يوم يدعون إلى السجود فلا يستطيعون أن جني ربي قد سجود ديمانيتما كمنا ماسلاي إخا السجود نمي ردنيا ربي رتمي وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا ربي ورسل نقول إنك سلبنا الدنيا في آخرات بر دنيا تسفاني سانيخان آخرات سلبني سانيخان أكاسي قرتي قاورة سجودة دي قرتي چنا چانتا قطو خانا قورا كيسا جاري ملك كيسا قورا نجيبو ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعده على بعد فيجعله في جهنم فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون ورسل ربين نقول إنك خناف ربين دبيتا نقر قرباسوف على ما قرتني دعاتي في على ما قرتي وانو يقت ربين وهمي خناف نمتيجي كان قرتي دبي آدات سلا قرتي جالة منسان قباسي أما أكم بريس فتجنان مؤمن ميتش مؤمن تيجي مدوغاسان تايتين بريس فتجي حق كمان بريس فتجي مؤمن تيجان وقصر رسول ربي عليه الصلاة والسلام جين جان
وإن لكل حقيقة حقا فما حقيقة إيمانك ما حقيقة شفتنو حق شفتني حق أو في قبدي أسكن جين حقات إيمانا قوتون بري صفات أسكن جين إيه سلا بيت أما يعني فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى إفكل كل ليسوا في أنا تكنا برجتشون انجرتو هنكا سراتا من دبرين هنكا كتابك بتافي مرقت سيكن نمان بيكين إيقا خناف قرتي فأما من أوتي كتابه بيمينه جانمي وقسان قرتي للنبو جرق بابر فيقولوا هاو مقرأ كتابي إني ظننت أني ملاك حسابية فهو في عيشة راضية في جنة عالية للنبي وللرافضو قمتشو ورسل ربنا هاقولوا وقسان نميتش كان قرتي يو حقيقة دليل قرتي إيمانا بريسفتشو خيابي كوفي تنجين ما آخذ خطوة إلا وأعتقد أني سأقبض قبل وضعها تركان في ميلا خيايوني في فودو خنبر لفن كيسو أنك ملك الموت جدوتا نسيمورت جتشارني في قبا قباج أكثروا ذكر هذه من اللذات دعا يادتها مرتو غرتيك أنا نيجي أمي رسول ربي عليه الصلاة والسلام دعا تيتا من رانفقاتين هداجي خنافا غرتني من كان يكثر ذكر الموت نمني غرتني دعا يادتشو قدسو بشر بثلاث واسدين قبل تشيف ماجان مالي واسدي جنان سرعة التوبة ددفي قرتني توبتها وفندقت قلاف قبايا ديما ميريسنكي قبايا فتا أرقيتي والنشاط في العبادة عبادة كست اللي قرتني مركانا جايبا قباجي كنافة قرتي علمان قرين يو قرتني استو سنجتو ويتدبلتي بر صلاني كيسان كنا كسين آخرة تاتكم قبادا صلاة جا اجعلوا آخر صلاتكم آخر صلاة كيساني كنا لحظة أما جرتنتنا تانين دقبا جلايون خاتنا يجان الرموتكو أكسي وي ملت خوما ما قردني ظهري صلاتني تمتكو كرتي برچا فارتاني نمني غري وما عدا وفاني يوسو قرتي أما برچان أو بتخنا إيخا وقتي وير كاقم ناسا أسري قرتني قربان الله أكبر سكي هماديات قربان مزوري صلاة نيجا سلام عليك جبلان الحمد لله أسري كيني قربان ملي مير نبوسا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يو بلال قرتني دوبا صلاة ذاتي في أذانو رسول ربي ملجأ أرهنا بها يا بلال وحال بعض الناس اليوم أرهنا منها يا بلال صلاة خنا قرتنو تدبيفت مي بلال دفي نور أبو سيتي هدومات هرانتن إذا راحة المؤمن في الصلاة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وجعلت قرة عيني في الصلاة لما تشوني جتياتي في بقنا قلبي يا صلاة قيسا بريجي كنا فقرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا الدعاء في السجود فإن الدعاء في السجود فقمن سجود خيس دعائه الدمي فدا حاجات سربت مداجي دعاء سجود خيس حق جندي بتو قرته ربي سبحانه وتعالى حركة واسم ديبسو أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد يعني الرديون قربت ربي درجر كون أو تقرت ربي ساتي والدرة عبتو خيني والدرة تاوجرو خيني همة اللي أركتو يروني سجود خيس جروجان قرته إذا سجود كانت خير رائفة أرجته راحان دنيا كصلاة قرته نما جبسيت تاك كمسا ويا راح نفا دنيا كم تو راح كبا دنيا كم تو كم مچو كبا يو صلاة تاينو بلين إيمانا ينقدر كنسا توكو كراو جراوي نجو كنسا ورا قرتني قافا إسرائيل أكس دربة وني غزة أكن دربة تنسل توكو قرتني سلفي وهي كيست بيسا ورا بمو ومنياتن كان جول لبيتو سلفي كيس جراني سلامتا والقافتني خانيتي أكا إيماني نما أدى جرتو أكا لالكي نما اللي أدى جرتو نمني قرينو فماسي وجي لفدي ممالي وكأنه يمشي في السرية أكا نما أرجي وجين ديمو جروتي أولياء من أولياء الله ولي من أولياء الله خنما الجان كون بربو قان صلاة الجماعة فندن دوجين مالي جنان مخابرات الرأيين دقاء مسيني كي نبور يرو صلاة الظهري مسلوتا وجين دم قچو ديماني صلاة الظهري دفوغا ربو مبيخا بيكي جين كسا كنان نقاء هيها فمسانكم من قبل من نكون الرقا چپامي نعمة الأمن ربي نخن خنا برا واقيم كيما سي بيكو تنجرو خاو مغرتي من نساء كون أغرتي أسين چپو جلو خنا لال في كل لحظة
خنمني صلاة ظهر العصر دقبتشو تناو غرته فتو يا رب أسر نوغيسي الحمد لله مغربك يا رب مغربك الحمد لله تجروا من خاصة أرانتا لالو جرتني برغا مسجد جماعة فوق عندك قبلو جي مسجد كينيا تارجت تيدا بور ظهرة جنا خوين جين أي حياة أفضل أن تلقى ربك وأنت راكع أو ساجد جروا كميتو الرج على غرتي جين خسلاو من خيل سمر جيسو جراتا خموات غرتني من ربي دفته سجود ارسير وقوار رجل ربي نكون نمتو كم ترسي على جين أرجته رجمان غرتني جرينا غرتني نمني مؤمن ربي ساتي غرغرو إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به يا ربي قدام نجدك كانت كامل كي غرتني تركت نوتا كان غري اتغمد اجي نجدك كسيسن خرب اللبوت سن رابطته جنة سني غرغرو يا رب العزة والجلال اذا ابو ينكين ولن درجرا والله وان قبه ججبدون رافدتون درتا عينو يغچو جرا ولذلك يا اخوه الاسلام والايمان عبد الله بن عمر يو نغرتني دبي ساتي ديبني yoo gartee ganamni sii gahe halkanin gahan ji'inii jeen nama hedduu ganama nagaan waliin bariisifannee galgala qabrii bulee bar nama hedduu osoma duniyaarra jiruu nagaan gadda bariisifatee galgala mana hidhaa bulee bar nama hedduu ganama fayyaan manaa bahee galgala janaazaa finnee bar egaa ijuma keenya duratti hin taane kun hundi kanaaf agartee waan jee rahimahullah wakhud min sixatika limaradik guyyaa fayyaa kan keetiitiif qooda guddaa fudhadhu jeen guyyaa dhukkubsatteef dubbii jajjabduu keessa jira dubbii tan shari'aan rabbii guddaa waan isin nu keeyse namni tokko yeroo fayyaa qabu yoo inni gartee ibaadarra jiraate guyyaa inni dhukkubaan qabamee ciise ibaadaan isaan dhaabattu'a numa deemtiif guyyaa namni tokko ganda isaa keessa jiru salaata duhaa salaatul leylii salaata khamisaa fi sunna soomanaa khayri agasi dalaga sunna yoo inni safara wayii himala wayii xiqqoo kana deeme waan inni gartee guyyaa biyya jiru dalagu irraan dhaabina khatabaa fi jaanja malaayikaadha rabbiin guddaan gartee yoo akkasii mi'as kottaa waliin laallaa guyyaan nu ganda jirruu fi guyyaan nu fayyaa qabnu guyyaa xiqqaa tokko addunyaan duniyatu safar duniyaan duniyaa himalaatii mi'arra bar namni hedduu ni himalaa bar numa yaa'u jira bar namni himalan deebineef himala deebi'an jidduu himaluma yaa'u jirra bar guyyaa kaan egaa irraa hafte kaan dhukkuba tarkaa qaba guyyaan ati fayyaa qabdu kaati ganda jirtu guyyaa xiqqaa dhaa'u nuu xiqqoo ammaan tana ganda namaa quphubannu kanaatu xiqqoo lafa jirruuf seena malee gandi waa taa'utti hin jiru bar hayaata duniyaa kana tootaalii yoo ati laaltu guyyaan kaan deemsuma guyyaan kaan dhukkubumaa ka keessaa gadafte mashguulum kanaaf agartanii umriin teenyetunu umru muhaddad yoo rabbi ama 60 sii kenne guyyaan ati rabbi sujuudde ama 7 ama 8 ama 6 calla ama 60 ama 6 calla rabbi sujuudde kam laali daqiiqaa 5 daqiiqaa 3 ati salaata keessa jirtu san guyyaa kan kee keessaa guurii salaata 5 daqiiqaa 5 kan wayme walirra buusi daqiiqaa 30 ga'uu dadhabde salaanni 5 jiran salaanni 5 guyyaa guutuu kana keessaa qabnu daqiiqaa 30 hanqatte 30 mu godhate homaa miti heerumatti dabalatu 30 kana gartanii 60 keessaa guure amata 60 keessa daqiiqaa 30 daqiiqaa 30 guyyaa 360 amata tokko keessa yoo guurte hisaabni si bira jirti amata 70 rabbiin duniyaarra sii kenn amata 8 guutuullee walitti dhaabde rabbiin sujuudne kam tasoomanaa dhiisinu amata dhufaa hoyi kuni naadiraa waan barbaadanii nama onni keessaa fuudhan yoo ibaadaan rabbiituu gartanii amata 70 nyaatte amata 70 dhuudde amata 70 jiraatte amata 70 rabbiin si qanansiise amatuma 7 qofa kanumaan jannata seenuu deemtaasa wallahi kaanyi kaysiinuu gartee arkaanan guutatin waajiban guutatin sunanan guutatin shartiin guutatin ikhlaasan guutatin isiinuu burre isiinuu cittu isiinuu hamtu daqiiqaa 5 rabbiif salaata keessa dhaabbannuuf qabuu dadhabne rabbiin gartee daqiiqaa 50 biroo nuu kennee sa'aa hanqasii nuu kenne guyyaa keessatti sa'aa 24 ka itti nyaannu ka itti dhuynu ka itti maal ta'an si waa kananu si waa kanu ka dhaabannee si waa kanu ka mana haajaa seen ka achii gabbaan ka wayyaa uffan jiruu salaataa irra jirti taayimii salaannin fudhattee harka qabdi hirriba dhiis hirriba sa'aa 8 sagal rafuu jira maasha allah waan hirribaa cinaachaa jiru jirachuutti hin jiru ta hirribaa yoo malqiyaamaa silaa miizana irra kayan ani hin beeku garanni nu geessu imaamu ahmad rahimahullah
هل كان توكتت ركعة بس دي صلاة سنة نما ركعة بس دي صلاة زهري جلا دبر عصري جلا ملك شكتا انجرت يا إمام أحمد شتى دوتة هيدا هقتة نتي كوتة كفر خفيفة قد يستقو استراحة قد جنان بر استراحاتي يتعرن دي سخنا ويان چيسي قبري چنا چنجر جيرن نفين دي فدي جين ها ايغا گرتني دواني اكسي قرآن مخلوق جي جاني عذابني ها فخرج ذهبا ركعة دباب شنتمتي ديبسي دابتي صلاة دبي ركعة دباب شنتمال كم كمو بر ايغا چچبسني ول دابچو دوان ركعة دباب شنتم صلاة ويا آخر قرتي عمري إسا سكرات الموت كيس جرو قبقبي أكما رسولا سن قبقبي سنة ديراتي سكرات الموت إنما قبقبسيتي أفوري سيدي بيا بتامرق ملتيت هبو قرتني أكلين دي بتيف ميولنا قبا ركعتين صلاة جي سبحان الله بر سكرات الموت كيس جرى بر يا إمام ساعة مر سكرات الموت كيس اللي ركعة لما يادت جنان أريد أن أطوي صفحاتي بركعتين قلبتي الركعة لما شبر ركعة شوف دي برجي ديمو خياكم كمان كبا ديما خيا بر كنافنو ركعة لما قلبك يقرتني يا شبر ركعة لما تين ركعة ده تنافم جي برجي لك يوم ربي سي خطب يوم والجچون ديسو دبچون ديسو جانين ديري أكلت آخرة وفي كوبي فتو بليان يو جنة بربانية كستات أكي أنيفة جر كن رب من جل نها ستر إذا نبولين إيمانا آخرا نغرتني دوبا غويا غرتي جرو في غويا دواتي غويا فرچون غويا فيا في غويا دكوباتي فرچون غويا غرتني فري جيران غويا مشغولة تاتو فرچون أما يسر ربين غرتني فري سنغول مشغولة هدو غرتي وبولين كيسن بيا آلاتي في بيا تكيس جرني فواد الددا ربي سبحانه وتعالى غرتني نمهن كتو راقبه ولكن ستكون ندامة يورم فايدة فتن ندامة التوجرات شينا التوجرات بولين كين ويانا كلمات تينيتو من وجل عديه تدخون ويا مشغولة عن كيمان سينا مغلا يو ويا فري تاتكن عبادات في يرو قبده ويا مشغولة تات عبادات في يرو قبده أبدا من دندم نفسي نغرتي على مروودت عليه وان الرد مديسن وان الرد غرتني بوار سريرتي ججبات خصلات غرتي ركعات بابشن تمال كان صلاة خناتو سكرات الموت كيس إلمان كي يمين جنة ورك يمين جنة ساكمتن ديمو جنة مالتو جرى جرى جنة ركعتين صلاة فدا خف النسو ديما صحابة رسول الله كاس كيسن بيتا خغرتني قبو ديما كفيا غرتني قررو ديما تو ميتي كوتوك ركعتين دقيقة ناكنا ركعتين صلاة ركعتين إسا صلاة دعاء إسا قلتيتي والله جاوبو سلامة بافتو وصو سلا سنين قوولين ناجيسو ديم تنكون سلا نسو داتي وإن شكو باتني سلا كان جالان اتقانا نياجين ديرسي ركعتين لي دو سو داتي بيتا صلاة خيسا بود ديچي إسا ناجد تنيفين مقال لي اگچوفين ددفي ركعتين سلام عليكم جيمالي سلا كيستين استراحة دقاو ديماجي يا أخي نمكان وداب سيفي فرتني بردابتا الربكم تفاتيها سيقرها سلا يون عفسيتات التاياتو قرات دابته ساكسي مقسمي دنيا نغرتي دكان تكون تو كوفي دولار دي بشرن تو كو حوالا جت جاي نيا منو سب غربا كمي گدفت جنني صلاه کے سگرتے فاتحہ دي تاياتو قراو جرا والله تو کو كن بردابته التايات لله الصلوات الطيبات سب او گدو کا بے کرایا زلائی انا اون وسواس ها تو کو برکہ سے دابته کرتے التاياتو تگدفنان والله جي واصل تاني كران دابي فيت وانت سي قراتو سلا لا جي وانا جايبات مين امني قرتني وانت كوتو كوفو وسواسات تاياتو في فاتحه والدبرس يا بلينكي يو دغانا غرتي ركون دغانا ما بفت سيفي لوك فتنس زر ابدا سان ما كمين تاج تشوف غافچو قبنا بر ويان كيني بريدون توني ويا عباده دان جارمو قبط ويا علمي دان جارمو قبط ويا غرتي الشوق الى الاخره الشوق إلى لقاء الله جل وعلا هنا فديس صحيح خيزت رسول الله صلى الله عليه وسلم وانونجي من أحب لقاء الله نمني كل نمتي ربي ساتي قمدي جعلت أحب الله لقاءه حديث عائشة وديست ومن كره لقاء الله نمني كل نمتي ربي ساجب به كره الله لقاءه
وكان عائشة رفته يا رسول الله إنا لنكره الموت نتبني آدم آداخي دعا نجبنا دعا جبوت رب كنا مجباتاتي كم تناجد فقال النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي لا يا عائشة يا كسيمتي برجين تنمني إنسانيا بني آدم ما دعا جبون نجرتي جين تنوما إلمنا ماتي تنوايتكم تمتو جين ولكن المؤمن نمتج مؤمنات جرس ربي نمس ربنا هاقولوا إذا حضره الموت يودوتي سبفته رب سبحانه وتعالى قال ميسا قرتي ليستي سا كامت جاتما ستفكتي سا عمت جاتما ترباتما جرو إسا قرتني بريدو حسن الخاتمة جامتدن شهادة جامتدن قرتي شهادة قرتني إساتن سلام نساتيك صوم نساتيك صدقاء نساء سر شفتسي قبل من مچي جانيتي سكرات الموت كسون الدنيا جروت تغرسي زنيبر حديث سياني بيتنكا خنمني لبوك أبو توكو دنيا رانخو هنكا قرتني قبسو مسا جنة خيسا أركي يوم منافقة هي كافرة اللي قبسو مسا بدأ خيسا أركو مالي دنيا رانخو جا رسول ربي عليه السلام لكن سن أرجنان قد ديبيون انجرو قدوا عسيري جرتي إذن مؤمن تجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام يودو تدوغاي تدوفته ربي قرتني كون اتبني بكا ديمو جر هند غندن قبچو ديمو هند وجي إساكنا هند من كويت أبشر جارين جي فيحب لقاء الله نمر كان جي وفدوت تم ورا في المان دبرنجلا يجولنتي يغرم جرتي ورك ينيو دالا خنامي تم دبينسا أتشكون أتشل على جيبو كانني جنتا ورس ربنا هاقولو فيحب لقاء الله فيحب الله لقاءه كنمتي ربي وقسم قمتي جالته ربي كنمتي سا جالته يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وقسم ربنا كزياني بر ها يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء قد هذا وان جاي فسره عند سكرات الموت جتتون يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت بلا إله إلا الله الخاتمة الحسنة سرتفيكيتي جرو يرانين علماء يا نما جران يم جرونتون سرتفيكيتي قبل بار بروسا كسر تنيبر مدرسة كسر تنيبر جرونتون وقوتو كوني بيلوتن وقوتو كوني قوفتن وقوتو كوني غمدن وقوتو كوني رفتن وقوتو كوني قفلتن وقوتو كوني بوسن وقوتو كوني فيا وقوتو كوني قوبا وقوتو كإبادة وقوتو كلافنا وقوتو كجبينيا ها يرو غريسة فلولي سندبن يرو غريسة سفي بودا خيسا ونجرت ها إن لكل عمل شرة ولكل شرة فترة فمن كانت فترته إلى سنة فقد اهتدى ومن كانت فترته إلى بدعة فقد هلك ارجما ربي كسيان صلى الله عليه وسلم إن لكل عمل شرة جرون هندنو دلقان هنديسيتو مركانو في قبديجة نمني مركان سات الراقبو ولكل شرة فترة مركان شفتي أمو قبنو في قباجة ويا ربي كان هندا مشان تما مركانات متزاد مرات سنجاري بر وقوتو كتي قصود مجتة وقوتو كل اللباد يمتى وقوتو كشلف تملي ويا قوتو تللب ستكو تشتاي ممال تاي سنجار أبرا كانوا ما برا وما ربي خيسا قاي مركان شفتنوني قبنو يتيجي نمني مركان نساء إبادة يو قبنو يتو صلاة الرا قرآن قراء الدهبي صومنا الرا درسي كيسا جرا غندا بران دايني أسمى واجر جيرته مالي خوني ملكاو يديسي جرا رسول الله عليه السلام يروك مو خيري كيسا جرا ومن كانت فترته نمي لا فنتي إذا ورطو قصف الأول كيسا جرا ويات عنو برشا كيسا جرا دقيقو بسانت تو بكين نجرو بكبرات أتمال تبرشا دبتاو برشا مكوما ويري وجنياچو جرا سنو ماتي ونتي غندا موزيكا غندا فتنة غندا زنا غندا موفي كيسا جرا وخبرا وقت إرتي صلاة كيسا فول ربي الله أكبر جتو إذا صفي شيطانا كيسا جرا إنا لله وإنا إليه راجعون سر ربي نقولينها خناف قرتين مركان شفتنو لافن وفيت قبدي نمي مركان إسات الرا لافن نساء بدعا في معصيات ديبته هلاكا ميكون دي سجين خناف بولين كين مؤمني يو قرتني قلاخو جرويسا مشان تما تربا تما صدوما خنمتيف كنا جرويسا خنا ليستي قدا خنا فدني درا قبني بر أبشر جانين أتكا كنا كاكناتي ها وان النتاي في أكني ربي في كبي في أكني صلاة الرتج إني نتي في أكني شيطانا في شهوة في نفسية في فتنة قرتي في الرئيته
يا الله دان ربي ساتي وجن دلقة كان هو قرتي أركو مركاني قمده ولان جنتات بنمتي جا رسول ربي السلام ورسل ربي نوها قول هو خانا قرتي مركانا خانا ربي سا قنمو جالتي ربي اللي درانو سنة قجرا خطو يا مؤمن تشك قلبين سا إيمان رتي قدابت كانا جتش واهن در راسومت يعني بر ها يو شهوار راسومت يو زنار راسومت هورانين اتفترت يو نياتا ببريد دور راسومت جنة الفردوس اتفترت جزانا قرتي الجزاء من جنس العمل مقالان اللي انتنو مقادسو مقانا ما خانا وان قدو ليرتو سنسين كل امرئ مصبح في أهله والموت أدنى من شراك عليه جنمجي أبو بكر الصديق جي كل امرئ مصبح في أهله نم شفتنو قنا مقندا وفيق قنا فتاجي والموت أدنى من شراك عليه حالة دوتي قرتي حقا قرتي هذا خبئ ولما تنسل كان أسنما سينتجرتون قلقلهم فتاجي سكرات الموت خيس جرا غنما مركانا متقبه بويان كونوا امنتي تنقم نو بلين ايمانا اما المنافق جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم واما الكافر نمتج كافر مو خير لقاء ربي كن نمتي ربي جب ربي كن نمتي سال جبو خمي كن جنان وقلن دعاء خير ليستي سغراتي سنغرسي سنجين ليستي شهوه ليستي فتنه ليستي غوسا غوسما ليستي خطا ليستي انا ما نم ننجرو فتنه اسا خنا ولي غوراني في سجچون كنا يفلالدو جانين جارمت ati tana ajanin je garte oggusan garte chilale a'udhu billahi ani bade sampade je achi de mu jibbaje anu fitnat dufu ken jala du rabbi liqa isa jibbaje kalla innahum min rabbihim yawma idin lamahjubun وسو غرتني إسان ربي نركو فدني وربي تون دقنيو هجاب من يجرن جي ربي قدرة ها خنافو بوليان كينيا نمني غرتني دوبا لقاء ربي غمدوني سبب عبادة خان كيتي أبانا فين قولوا عربتاني فين شيختاني في غرتين غمدن دلقا خان كيتي تاني درجة خان سيدا برسو وصو عرب من جرتو وصو شيخ من جرتو وصو غرتي أبير رسولات و أبو طالب اتخساره وصو قبر من جرتو وصو قراتشو مني جرتو وصو مسكين من جرتو بلالة ملكاوي هاي ويدبين غرتني بالباتم ما مكة تبجيش جنة فورني دبين بر كرسي دنيا خنا متي بر خنا من مالك أمبي تتوبا دلقا كيسي بي تابر دلقان تم لله أتاتو ترب العالمين أتاتو أكا قرتني سكرات الموتين كي نقمتشو تاتو خنا فقرتني ربي سبحانه وتعالى بليا نمني شفتنو دلقا إسا ربي فاقل قل ليسو خا قرتني سيفة ربي ولتواقو بك أبدنا تاتو خنا فتيس عبد الله بن مسعود متفق عليه سن بيتا وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة تدوغا ربي نوا غدو تكون كي سنبر دلقا جنتا اتما جراجي سي صلاة سي صوما سي مالي سي زكاة صدقاء ولما واغورا چو جرتني برجي حتى ما يبقى بينه وبين الجنة إلا زراع حنكا غرتني ساف دواتين غلخنا دين تجان بو نور حديث بو سلام دي وانا ما نغرتي فينقلب ها غرغلا جي غرتي ربي تدوغدا غلا جي بر تاكون تكو غوفتي دوم تكتي غوفتي ها كان ربي سورة الحج كستي ذلك هو الخسران المبين ها ومن الناس من يعبد الله على حرف طرف مكان أبد ربي قبروا جراجي درانو حتى ما يبقى بينه وبين الجنة بربوت الكام في تكسي أفتي أبو مالتاتي بونو راديس آية دبري مع السلامة ها وقو كان قرتني دوبا علماء قلبي تجابن دبيتا حديثة سوسو مثلا انو سوما نو سوما واركا كم نجنو سلبنا كست جانين وقو كان حديثني امام الطبراني في فسر حديثا فيما يبدو للناس نمجي تدغاتي متي برجي اساف ربي ساتيو ولدهن بونو راديسي جو مكيس جراجي درانو اما ظاهرا الراديسين كنا مغبات ملي فيما يبدو للناس سلام نساء دراسو نساء درا ونساء دراو هانا اركني فانا دغاني ملي تلله سراچته متي برجي